اسهل طريقه باش l'équipe commerciale تاعك تهبط le taux de convert وتخلي les prospects يونجاجيو مع les concurrents تاعك. Tout simplement, كي يدخل ال prospect من ال marketing digital، يرفدوا التليفون، يبريزونتيو روحهم، يبريزونتيو l'entreprise، ويبداو يبريزونتيو les services و les produits تاعكم بال détail، ويسيو يقنعوا ال client كاش ما يدي عليهم service ولا produit. تقول لي عبد الرؤوف، اذا ما بريزونتيش الشركة تاعي ولا ما بريزونتيش ال service ولا ال produit، كيفاش راك حاب ال commercial يبيع؟ Tout simplement, اذا هضرنا على ال high ticket ولا هضرنا على ال B2B، دير في بالك باللي مستحيل راح تبيع من la prise de contact. الحاجة ال deuxième، دير في بالك بلي ال prospect هذا اللي دخل لك à travers ال marketing digital راهو يعرف déjà l'entreprise تاعك وعنده idée لو كان صغيرة على les produits ولا les services اللي تبيعوهم. Donc هنايا ال commercial كي يرفد التليفون ويدير la prise de contact، ما يكومبليكيش الحاله. عنده trois objectifs من l'appel تاعو. L'objectif الاولاني، tout simplement يخلي انطباع مليح عند ال prospect هذايا على الشركة تاعك. L'objectif ال deuxième، c'est que يدير la préqualification، انه يبوزي des questions fermées ouvertes باش يعرف à peu près est-ce que ال prospect هذا qualifié ولا préqualified ولا لا لا. اذا شاف بلي ال prospect هذا préqualified، tout simplement يسيي يفيكسي معاه rendez-vous، soit يجي لعندو، soit هو يروح لعندو، ولا يدير معاه meet en ligne باش يدير معاه discovery meeting اللي فيها راح يتعمق مليح في les questions ويتعمق مليح في les services، هكذا باش يقدر يعرف est-ce que ال client هذا صح راح يولموه les services ولا le produit تاعنا، وثاني يعرف مليح كيفاش راح يبريزونتي ال service ولا ال produit هذاك اعتمادا على les besoins و les problèmes اللي ديكلاراهم ال client، وين راح تبريزونتي ال client un service personnalisé على حسابه هو، ماشي حاجة standard. وهذه اكبر غلطه راهم يديروا فيها شركات، soit اللي يبيعوا حاجة high ticket ولا يبيعوا surtout ال B2B. ال B2B رانا نهضروا على des chiffres كبار، automatiquement sales process تاعك ما لازمش يكون standard وما لازمش يكون offre واحد اللي تبعتو les clients كاع يديك. والنقطة اللي نختم بها، ال commercial اللي يهضر اكثر من اللي يسمع، tout simplement راهو يهرب في les prospects وراهو يخليهم يروحوا عند les concurrents تاعك، parce que ال client ما راهوش محتاج انه يسمع، راهو محتاج انه تسمعوا، تفهموا، وتقول له كيفاش راح تكوفري له les besoins تاعو ولا كيفاش راح تحلوا المشاكل ديالو.